مرحبا حبايبي على التيك توك. اليوم جاي اعرفكم طرق الانتقام، كيف تطخ واحد في راسه، شو بتسوي يا حمدي؟ كيف تفجر الناس. شو بتسوي يا حمدي؟ شو بتسوي؟ بعمل محتوى للتيك توك. يا زلمة هذا محتوى، يا زلمة هذا محتوى تهربد يا حمدي. ولا شو بده يكون المحتوى يا حبيبي؟ يا زلمة المحتوى طلع عمل لك محتوى بالشارع، ساعد الناس، عمل خير، خيرات، خيريات. وهذا مش محتوى هادف يعني؟ هذا محتوى تهربد يا حمدي، تهربد، تهربيد. بدك اعمل محتوى خير؟ هسه بنروح نعمل محتوى خير، يعني الخير انا حمدي ابو الخير اصلا. وهيك يا حبايبي انا بدور على اي حدا نعمل معه خير، ليش؟ لانه اعمل خير وارمي في البحر، وهذا مواطن محترم، مواطن محترم كثير، لازم نعمل معه خير. نزل من السيارة وتركها مشغلة، شو الخير اللي بنعمله معه؟ بننزل ال hand brake وبنفك ال gear وبنهرب. الخير اللي عملناه معه هيك انه ما عمرش يعيدها ويترك سيارته شغالة وينزل، صح ولا لا؟